Well, as an international matchmaking network, we try to help companies expanding into foreign markets. It could be European companies setting up operations in other countries or expanding their sales in other countries. But we also help a lot of companies to set up operations in Europe. إن من المعروف عالمياً أن هولندا تعتبر من أهم بلدان العالم في المجال الاستثمار والتجارة، ليس فقط نظراً إلى موقعها الاستراتيجي التجاري وسط أوروبا وقربها من ألمانيا وبلجيكا وفرنسا، لكن أيضاً إضافة إلى خبرتها الرائدة في مجال بناء السدود وكذلك الجزر العائمة، ولديها مصانع متخصصة للمعدات الثقيلة التي تقدر أن تقوم ببناء هذه التصاميم النادرة والفريدة. مما يدعونا للفخر أن شركة ريمزرايز لها وكالات حصرية مع هذه الشركات فيما يخص الجزر والفنادق العائمة. The Netherlands has an excellent investment scheme. However, this scheme has a lot of elements that you need to meet, and not every entrepreneur or business can meet those requirements. One needs to employ a certain number of people. One needs to have 1.2 million euros as an investment. And you have a passion for your product, for your services, but the economic board who decides on your business plan doesn't have that passion and therefore has a different point of view at times. We are the alternative. The Netherlands is a very favorite country for establishing head offices. That has a lot to do with the tax structure. It has a lot to do with the connectivity with other countries. We have Schiphol, but also Rotterdam as gateways to Europe. Holland is often seen as the gateway to Europe for doing business in Europe as a whole. وكما تعلم أن طلب الاستثمار هنا في هولندا يحتاج إلى بعض الإجراءات المعينة وإلى بعض الإجراءات القانونية. شركة ريمزرايز تقوم بمساعدة العميل الراغب في الاستثمار هنا في هولندا في هذه المهمة وتتولى معه جميع هذه الإجراءات. وشركة ريمزرايز تفتخر لكونها الشركة الرائدة في هذا المجال الاستثماري في هولندا، إضافة إلى كوننا أحد أعضاء مؤسسة التجارة والاستثمار الدولي في هولندا إيتك. كما تحدثت حول هذا الموضوع حضرتك مع السيد إيان سيمونز، وكذلك شراكتنا مع إكسبات لينكس كشركة معتمدة وموثوقة من قبل وزارة العدل الهولندية. Expat Links works with companies from all over the world. We have from South America, from Africa, from Asia, and from the Middle East. From the Middle East, at times it is a challenge, but a fun challenge because our staff is also from all over the world. Myself, I've lived in 30 countries all over the world. So dealing with a different culture is part of the challenge, of the fun of making it work. And therefore, we have no worries, no problems whatsoever. And in case we're stuck, we have Riemsreis to help us. إنما فيما يخص مجال الدراسة في هولندا أود أن أنوه أن أهم ما يميز الدراسة في هولندا هو ليس فقط لكون أن هولندا تمتلك عدة جامعات عالمية كبيرة ومهمة في عدة مجالات مهمة مثل مجال الطب والقانون والهندسة، ولكن أيضاً أن الدراسة في هولندا تمكن الطالب البدء في دراسته باللغة الإنجليزية ولا تفرض مثلاً اللغة الهولندية على الطالب الأجنبي عند قدومه إلى هولندا مثلاً كباقي بعض الدول الأوروبية. لكن الأهم من ذلك كله، وهذا ما يميز الطالب الأجنبي الدارس في هولندا عن غيره، هو أن السلطات الهولندية تمنح الطالب المتخرج من جامعته الهولندية فرصة للبحث عن العمل لمدة سنة. فإذا خلال هذه الفترة وجد الطالب هذه فرصة العمل تمكنه من حصوله على الإقامة في هولندا. For clients of Expat Links, there's a minimum time frame of 3 months, mainly to do with administrative procedures, and up to 5 to 6 years, depending on the requirements of the customers. In between, we are, let's say, very flexible with 1 month prior notice. أما الجانب الثاني والمهم الذي تقدمه شركتنا للطالب القادم إلى هولندا وهي خدمات ما بعد التخرج.
كما قلت لحضرتك أن هناك سنة تسمى سنة الزوكيار، فإذا الطالب استطاع الحصول على عمل في هذه الفترة يمكن له الحصول على الإقامة. أما في حالة صعوبة إيجاد فرصة عمل له يمكنه التوجه إلينا باعتبارنا شركاء إكسبات لينكس، وباعتبارنا من أحد الشركات المعترف بها من قبل وزارة العدل الهولندية، والتي تتكفل بهذا الموضوع مع الأجانب الوافدون هنا من أجل الدراسة، العمل والاستثمار. بالطبع أن لشركة ريمزرايز خدمات تعتبر حصرية للطلاب القادمون لهولندا من أجل الدراسة. من أهم هذه الخدمات المقدمة لهم هي نوعان. أول نوع من الخدمات تشمل ما قبل وصولهم إلى هولندا، مثلا نساعدهم في التسجيل في الجامعات الهولندية في عدة خيارات، في عدة اختصاصات في جامعات مختلفة، حتى يتم قبوله في أحد الجامعات أو حتى هو يختار بنفسه الاختصاص المفضل له، إضافة إلى مساعدته في إيجاد السكن قبل وصوله إلى هولندا، وكذلك مساعدته في فتح حساب بنكي له، وكذلك في استخراج الرقم الضريبي الخاص به، إضافة إلى عدة خدمات تعتبر جدا مهمة للطالب القادم في الأشهر الأولى له للدراسة هنا في هولندا. We start always with a due diligence of the company and the responsible persons. So we will find out whether these companies and professionals are trustworthy and they really would like us to do the job. So after the acceptance of a proposal, we will have a signed engagement letter of the company, and then the project really can start. كما تعلم أن من المهم لرجل الأعمال وخصوصا في سفره ورحلاته التجارية البزنس ترافل أن يكون كل شيء مجهز له مسبقا قبل وصوله إلى هولندا. مثلا شركة ريمزرايز تقوم بهذه المهمة له، تبدأ من حجز الهوتيل وتكت الطائرة وترتيب له مواعيد منظمة وفق جدوله الزمني خلال إقامته في هولندا مع الشركات التجارية الأخرى التي يود أن يتعامل معهم. وأحيانا تحتاج الشركات التجارية أو رجل الأعمال بعد إنهاء الصفقة التجارية إلى شحن البضائع إلى بلده أو إلى أي بلد آخر في العالم. تقوم شركتنا أيضا بهذه المهمة مع أكبر وأوثق شركات الشحن الهولندية من هولندا إلى كافة أنحاء العالم، سواء عن طريق الشحن البحري، الجوي أو البري. Expat Links is a company with a sister company called Partners in Relocation Group. Partners in Relocation Group is essential in making sure that the people and their family who come to the Netherlands are taken care of when it comes to going to City Hall, getting a tax number, getting housing, getting schooling. This is more than any other payroll company would do. We do this in-house through our sister company. Number two, we facilitate, sometimes by means of a PA support or with our ITIC partnership, we think and brainstorm of the best possible means. So at times we are your partners to make your product, your service, the success it deserves in Europe. إن من أهم الخدمات التي تقدمها شركة ريمزرايز للمسافرين إلى هولندا من أجل شراء العقار هو تقديم المشورة ومساعدتهم في ذلك. من أهم هذه المهمات التي تتولاها شركتنا لعملائنا وهي استقبالهم من وإلى المطار، وكذلك تنظيم لهم رحلات معينة لعدة عقارات في جميع أنحاء هولندا، وتقديم النصح والمشورة لهم، مساعدتهم في فتح حساب بنكي لذلك، أيضا شراء الأثاث وتأثيث المنزل لهم، وأيضا متابعة الموضوع في حالة سفرهم إلى بلادهم. We rely on Riemsreis for information about the Middle East, and they often refer companies, clients to us when they would like to enter the European market. And on the other hand, we try to refer potential projects to Riemsreis for doing the work in the Middle East.
Middle Eastern companies are at times driven, very driven, but also they have a different mentality when it comes to culture, business culture. The Netherlands is rather unique, rather outspoken, very direct. When they say yes, it's yes. Whereas in the Middle East, sometimes yes means let's renegotiate, let's try again. So the culture challenges are really, really important. We have no doubt that when a company comes that wants to do business in the Netherlands or Europe, they are extremely driven. They want it to be a success. There is no doubt about that. The professionalism is there. They need a little coaching at times in understanding not only the Dutch but the Europeans. بالتأكيد أن هناك اختلاف في سيستم وآليات العمل ما بين الشركات الهولندية وشركات الشرق الأوسط، لكن هذا الاختلاف في حد ذاته موجود أيضا ما بين الشركات الأوروبية. فسيستم وآليات العمل في الشركات الألمانية هي تختلف عن سيستم وآليات العمل في الشركات الهولندية، لكن فهم هذا الاختلاف واحتوائه والتعامل معه باحترافية هو سر نجاح شركتنا، شركة ريمزرايز.